على الله. نعيد كلام اللي امس اتفقنا عليه يا عيال. تركيز عالي. بعيد واكرر، ما هو يا حلاوة يا طراوة يا سموم الليل والله الحبيب لما هجرني زادي قلبي الشوق غير بخت الهموم ياخذ المقصود والخير. مساء الخير عليكم، مساءكم وجه سلوم، يلا استحملوا. مساءكم املح خال في الشرق الاوسط. اي الله يعين. اسمع، في كومنت يقول ابو ابراهيم معلش المباراة نايمة ما فيها حماس ولا ابداعات ولا اوفرات، بصراحة ملل. طفش مباراة نايمة يدافعون كلهم يدافعون، ما بقى الا المدرب يطب معهم. ما عليه. شفت امس الهلال مباراة مفتوحة 4-5. صح. تخيل لو المباراة مفتوحة بتصير 7-8. بس اليوم مباراة مرة والله نايمة والله. يلا عوافنا يا رجال. لازم يلعب مهاجم ثاني. مين بيلعب؟ مران من اسمه حقكم. احط لي مرة احسن. والله ما عندنا مهاجمين. الله يعين. مهاجمة النصر والله اساسيين، دكة ما عندك دكة. ما عندي دكة. دكة اكس. علي الحسن مران. انت بتتكلم على علي الحسن. خذوه يا ناس خذوه. ارجوك رجاء خاص، هذا الظاهرة ظاهرة النصر. ظاهرة هو اللي اعطاكم البطولة، خل عنك عشان كذا تحبونه. ضربة حظي ضربة حظ شايتها بشويش بصبع الكبير يوم البلنتي. لا شايتها بصبعه. وبيليه ضيع بلنتي بس امزحها، هذه اخر. تدري لو اني انا اللي اشوتها بالثنتين تقوم كل قوتي. لكن يوم مسيرتك 17 هدف لا تسوي علي. يوم عمري 17 كان عندي 20 هدف. ايش فيك انت؟ الله يعيننا، بس الشوط الثاني ان شاء الله. اذا انتهت 0-0 ولا زي كذا لا تسوي سحب، سوي سحب. لو زعلت ترى انا اخرب الدنيا، انت اكل علبه. الحمد لله يا اخوي، مدافعين يا سلوم. والله العظيم المباراه مو مكتوبه لنا اقسم بالله. بس هدف شوف ان شاء الله مو بتسلل. الحمد لله هدف صحيح غصب عنكم. اوف يا سلام اهم شيء 3 نقاط. غير والله غير. النتيجة 1-0 الحمد لله. يا سلام على الحركة، يا سلام الله عليك الله يا العالمي. السلام عليكم، مبروك للأمة النصراوية، وإن شاء الله القادم فوز ورا فوز، وجعلكم مبسوطين يا العالمي. شفتوا شلون أنا فال على فريقي يا ناس. تكفون لعد تقولون ذا الكلام، لعد تلبس النصر. الحمد لله اليوم فزنا، مع أن الفريق اللي قدامنا مقفل كل اللعيبه. المهم خوينا وش يقول، عسى الله يرزقه يا رب. عسى والله ودي اعطيك كل ما املك، لانكم كلكم تستاهلون. لكن هذه مسابقه، والمسابقه كذا ابى ارجع بعد السنابه بشوف من قبل مباراه، يعني قبل ساعات مو قبل دقائق. في ناس تكتب لي الحين قبل ساعات، يعني قبل ما تبدا مباراه ب5 ساعات. لا برجع من تحت، واللي جاب النتيجة 1-0 هو اللي فايز معنا. بالتوفيق لنا ولكم. مبروك لصاحب الحساب هذا. شوفوا كم توقع، 1-0 الساعة 4:41 دقيقة، يعني قبل المباراة ب3 ساعات أو 2.5 ساعات. الآن نرسل لكم الجائزة اللي هي 500 وتستاهلون، وجاي إن شاء الله أكبر. بالتوفيق للجميع، بالتوفيق. ولا انت من يتحملك؟ مالك لواء يا ابو بدر. والله اني انا اللي متحملها، انا اللي متحملها كل هذه السنين كلها. ولا حرمتي هذه حرمه وحيشه، وجهها فتح الدريشه، والشعر كنه عريشه، والخشم محقال شيشه.
فستانها تقول خيشة وجسم عليها يضحك كلها رويس وكريشة. وزيدك مشي البيت يا ابو بدر. يوم اني جبت هاك الفرس الجديده حرمتي الجديده قامت وكشرت القديمه. قلت يا لعنه بدل الفره ما تحملناك وانتي مبتسمه انت حملت وانتي مكشره. اقول قرانك السوالف يا مرداس. طبعا انا يوم سالت راعي الحساب انت ولد ولا بنت ما كنت عارف لانه حرفين. كانت الفكره اني اتصل يوم طلعت بنت صراحه كنسلت خليتها ولا كنت ابي اتصل واسوي فقره كذا سواليف انا وهو طقطقه كذا هم اقول له تراك فزت وكان الموضوع يعني كذا. بس يوم طلعت بنت قلت الله يوفق ويوفقكم كلكم. الله يسعدك على كل كلمة قلتها هذا من طيبك وعسى الله يوفق ذا الوجه يوفقكم كلكم يا حبيبي يا محمد الدوسري. على راسي يا حبيبي عسى الله يوفق ذا الوجه. أسعدتني بذا الكلمات الزينة اللي ما تطلع من شخص إلا جواه زين يا حبيبي انت. يا حبيبي عسى الله يمدك بالصحة والعافية ويفرج همك وهمي وهم كل مسلم وهم كل من يشوفني الحين. وطول حياتك ان شاء الله تكون سعيد ومبسوط. وشكرا على الكلمات هذه. لكن حنا احيانا اذا ما صور العيال ترى في اشغال لهم وما يبي يطلع بصورة مو بزينة يعني. لذلك لازم نروق لكم وذا ثم نصور. بعدين ترى كثرة الشيء احس انها من كثر الشيء صار ولا انتم معي. لذلك ان شاء الله بنطلع ان شاء الله قريب ان شاء الله كلنا سوا. عسى الله يوفقكم يا حبيبي. شكرا وانا اخوك على كل كلمة قلتها. والله ريال مدريد لقم الثاني. والله لقم الثاني ريال مدريد. الشوط الاول 2-0. الاظهرة نايمة. ان شاء الله يعدلون ان شاء الله يعدلون. بالله شوف الفرصة في العارضة شاتها في العارضة. والله ريال مدريد. شوف الثالثة وين الثالثة؟ شوف خلصها الحارس. والله قوية المباراة. مدريد يا ناس ونصراوي عالمي انا. جول شوت ان شاء الله هدف. ما مطالع من السناب الا هي هدف. مهند واصل عجب عين القصير نملة. والله مباراة قوية. جابوا هدف يقول ان فيها شك انها تسلل. ان شاء الله ما فيها تسلل. ان شاء الله انها هدف. خلينا نشوف الاعادة الحين. هدف ولا مو بهدف؟ هدف ولا مو بهدف؟ يلا حطها. هدف. كون انا احب مدريد يا ناس. من هنا انطلق اركض النقاش. هنا ريال مدريد يا ناس ما للهوى دكتور. الريال مسيطر على الكون. بما اني انا لابس العالمي لابد اني اتكلم عن هذا الشخص العالمي يا ناس. مو هو ماخذ افضل لاعب في العالم. تعرفون ليه؟ لان فيه شيء اسمه ميسي للحين يلعب ويقعدون يقولون ويشي انه يا طول العمر لعب مع منتخبه وجاب كاس وما ادري وش بيقعدون يتفلسفون علينا وهو يلعب في دوري اكاديميات حتى لون فنيلتهم زهري. ايش خليت للعيال الصغار؟ ما لقيت الا لون زهري. يا ناس ما للهوى دكتور لا تقعدوا تزعجوني. يلي يحبون فينيسيوس ترى مو ماخذ افضل لاعب في العالم. ليه؟ لان في شيء اسمه ميسي. سبقا كريستيانو رونالدو جاب الكاس اوروبا وجاب مع ريال مدريد ولا عطوه.
تعرفون ليه؟ لان في شيء اسمه ميسي، وكذا لاعب نستا وغيره وغيره. ميسي انتم اللي تحبون ميسي اقلب وجهك انت وياه، ترى ما فاضيلك. يا حبيبي انت يا اخوي مو بمنطق، هو افضل لاعب في العالم، ورونالدو افضل لاعب في العالم، بس كل ولا زمانه. يعني الحين هو وش ذنب اللي يحرثون من اليوم؟ يعني لازم يعتزل عشان خلاص ياخذها فلان ولا علتان؟ هذا المقصد. دام فيه ميسي والله اني ياخذ افضل لاعب في العالم. انا ادري ما نبعد جايب العيل عشان ما هم اخويا يتكون مع بعض، وهو خلي ساكت بس. حلوه منك حلوه زهري. اي صح عليك، لان في الكومنتات نصهم يقول ليه تقول زهري. وش اقول اجل؟ زهري. والله ما اقولها دام انها اللون زهري. اقول وردي ليه؟ من متى؟ زهري. اقلبوا وجهكم. والله يا ولد ابوي انا احب ارسنال، بس احبه متى؟ على ايام هنري، باكشتوف، المدافع الفرنسي ذاك اسمه كليلي، والمهاجم ذاك اللي شوته الايسر ما ادري شو اسمه. الحين اللي موجودين سيكا وجيفيسنكس ومدري منهم، ما هو بلعبهم زي ذاك. لذلك انا ما ترى اقول لكم شغله، ما نبى انا اتابع الدوري الانجليزي واجد، يعني لي فتره الا يوم جاهم المصري كنت يعني المصري ذا محمد صلاح كنت يعني اشوف مبارياتهم، ويوم رجع رونالدو لهم بديت اشوف مباريات اللي فيها رونالدو، ولا متابع بشكل ذا. ارسنال من زمان ما تابعته، من يوم طلع هيريري ما عاد. معليش سامحني انتم فريقك. والله وانا اخوك عاد انا ما احب برشلونه، جعلهم ينهزمون. ترى تاريخ برشلونه ترى على ايام رونالدينو وميسي، لا تسجل انت وياه. تاريخكم ماشي. ريال مدريد ياخذك رايح جاي. ترى قعدت موسمين تفوز على ريال مدريد، لان ريال مدريد قام يجدد ثم يوم ركض وكان في رونالدو تو جايهم، يوم ركض صقعك وخذ منك الدوري، وجاكم رونالدو فرضكم وسجل هدفين وقال لكم كالما وماتوا يمكن فوق، يقولون ماتوا كثيرين، منعوها من رونالدو انه يقول كالما يعني هدي انت وياه انا موجود هنا. غير كذا وليد الحسن ابو خشم يحب برشلونه ويحب ميسي، ترى يحب برشلونه عشان ميسي. تدرون انه يتابع الفريق الزهري هذا، يتابعه ما ينوم لين يتابعه، عاد مبارياتهم تكون الصبح تلقاها يتابعها، يرسل لي على الخاص ويرسل لي. الله برشلونه بايخ بياخه. ترى لون طقم كنا صابون تايت، عرفتوا ذاك القديم اللي في المغاسل اللي يحطونه عند المغسله؟ ترى نفسه، حتى طقمكم بايخ بياخ، ما في مو براكد، تناظر كذا ما تدري اي لون تناظر، وجعلك تنهزم بكره. يا اي برشلونه جعلكم تنهزمون. انا مع بايرن من بكره باذن الله، واولكم وليد جعله يزعل. يا اخوي تقول لي ابو ابراهيم وانا ابتسم واقول والله يا اخوي بحلق ان شاء الله قريب. يعني تبيني هذا الرد؟ انت قلت لي ابو ابراهيم عشان اكون محترم معك، وش لقفك انت؟ وش دخلك في الخصوصيه؟ انا بسالك سؤال وجاوبني بصراحه، حلفتك بالله، متى اخر مره نظفت اذنك؟ متى اخر مره نظفتها؟ قل لي لا تستعي، بيني وبينك انا الحين بيني وبينك، متى؟ لا تتدخلون في خصوصيات الناس يا ناس. وهذا ليه ما حلق شنبه، هذا ليه مخلي لحيته كذا، هذا ليه اقرع، هذا ليه مخلي شعره كذا، هذا ما ادري ايش فيكم انتم، وش فيكم؟ مالكم دخل. والله يا اخوي مشاري صبحك الله بالخير، واتذكر ذاك المقطع يقول يا ابو مشاري صبحك الله بالخير، نفس الناهبي نفس الثقيله، عرفتوا ذا. المهم نرجع لمحور حديثنا، وش فيكم انتم؟ لا توهموني تكفون. نرجع لمحور حديثنا. طبعا اخوي مشاري يقول نفس هدف سالم، هو يقصد هدف فينيسيوس اللي ركض من النص وذا وشاتها، نفس هدف سالم. صحيح والله سالم نجم. بيني وبينكم ليه سالم ينجم في الهلال؟ ترى بيني وبينكم مع اني انا نصراوي، بس انا دائما اقول الحق وما نبغى متعصب. سالم الدوسري مع نجوم، مع ناس تفهم، مع ناس يعني ما شاء الله تبارك الله، مع عناصر
يعني يركض تجيه الكرة لعنده، وهو يرسم الخطة هنا ينفذ يلقى واحد ياخذها. ليه؟ لأن كلهم كتلة واحدة وكلهم. لكن في المنتخب من معه؟ يعني ما في معه لاعب سبورت مو بهذا الدش. قصدي يعني نجم نفس مواصفات سالم. يعني نجم ما في نجم في المنتخب غير سالم الدوسري بصراحة. يعني قدام ما عندنا حلول. يعني مع احترامي يعني لا تضغطون على ابن عمنا. يعني ترى في صدق هو في المنتخب مو مسوي شيء. لو يجي ثلاثة نفس سالم الدوسري مو مسوي شيء، لأن المنتخب يعني بعد 20 سنة ممكن نقدر نحقق شيء. العناصر ذي ماشي، إلا إذا أنتم بتفرطون ب20 لاعب الآن يلعب في الدوري السعودي تودونا أوروبا 3 سنين. 3 سنين هذه يروحوا لأي فريق درجة أولى. لأن عقلية السعودي ترى لما توديه الخارجيا، شفت العقلية أنا بتكلم عنها، لما توديه خارجيا ويتمرن هناك ويشوف ذا الأجانب ومدوش يتمرن ياخذ منهم ويعطي، يصير ما عنده الرهبة. لأن لعبنا ضد أستراليا ضد ألمانيا وذا، يصير عنده خلاص الفكر انك قلت لعب قدامهم عارف فكرهم وعارف وش يفكرون فيه وعارف وش يسوون وعارف، ولا يهاب الاشقر ولا يهاب القصير ولا الطويل. فيكون جاي ذهنيا وبدنيا وغير ما شاء الله القيمة في اللاعب السعودي اللي يكون مهاري. ترى أكثر لعيبة السعوديين مهاريين. لذلك بعد 20 سنة بناخذ إن شاء الله كذا كاس بإذن الله، إذا وديتوهم يحترفون برا. المهم دخلنا في موضوعين ثلاثة، المهم ما بيسولف وبس. والله يا ونخوس خبرها الخشم سلة سيف، لكن ايش نبك اللي كنا سلة سيف. شكرا على المجاملة. عاد وش نسوي وانا اخوك؟ ذولي حبايبنا ما نقدر عليهم، يسألون زي ما يبون. ايش نسوي؟ الله يطول بعمرك يا حبيبي، وسع صدرك، اسألوا سووا اللي تبون. والله وانا اخوك على لساني القصة، لكن عطني شوي بس ارتبها وانزلها بعد شوي. والله ابيكم تضحكون معي صراحة. في مقطع في مذيع الله معطيه لسان ما شاء الله وحافظ والولد شاطر، وفي مذيع يبي يقلده وما عرف. شوفوا المقطع معي، لحظة خليني اشغله. جميع من وصل راجت الصور وبدأت مفاضلة النجوم بين الجماهير. شوفوا الهبوط من السماء. اعتقد المسيرون الآخرون يقينا أنها لعبة أسماء، أما الزعماء فقالوا لا، إنها لعبة البقاء حتى الارتقاء. نظرة نمشي كذا وصفق للنصر. يعني كل واحد الحين اي واحد متعصب يفتح برنامج ويقعد يعني يصغر في ذا النادي ولا. يا اخوي والله العظيم هذا المشكلة، تدرون هذا المشكلة. يعني كرة قدم، يعني تحطيت في نفسك موقف صراحة لا يحسد عليه. لا تقلد الناس الشاطرين، انتبه. انا اعرف واحد يبي يقلد شوتة رونالدو، اخر شيء اصبعه راح اصبعه يا ناس، يبي يشوتها من تحت، اخر شيء اظفره مع اصبعه، قالوا عملية. شو الحين يعرج كذا عشان يبي يشوت شوتة كريستيانو، شيء تعبوس وريح. اذكروا الله وصلوا على النبي، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. هذا شاب جالس عند امه، ابوه متوفي وهو صغير. المهم الشاب هذا طايع عن امه ودرس لين وصل الجامعة. بعد ما خلص الدراسة اخذ الشهادة، قاعد يدور له على وظيفة. والله طول، اول شهر ثاني شهر ثالث شهر يدور الرجال يدور. يوم ذاك اليوم رجع من يا طول العمر بيروح البيت، لقى على الطريق 3 شباب واقفين وموترهم متعطل.
المهم السلام عليكم، شو حالك وشونك وش اخبارك والله، ها وش علمكم وش فيكم عسى ما شر، والله سيارتنا زي ما تشوف. قال اجل امشوا واوصلكم ونجيب لها. المهم ركبوا وهم في السكه وسواليف وما ادري وش. المهم صاروا اصدقاء. الزبده انا ما ابي مطولكم القصه. قالوا وين انت ساكن؟ قال انا ساكن في لوس انجلوس. طبعا القصه هذه واقعيه وامريكيه، هي لوس انجلوس وهم ساكنين في كرفانه عرفانه مدري. المهم ديرتهم هم كذا. قال ترى عندنا عيد ميلاد ونبغاك تجي توسع صدرك معنا. المهم ويدخل معهم. اول شهر ثاني شهر الرجال تعرفون انتم عاد الاجانب استغفر الله، والرجال ويرجع لامه وهو جاي كذا. امه تناظر تقول وش يا ولدي زومبي انت؟ لا هذه من عندي. المهم وش فيك وش ما فيك وش اللي يخطيك وراك ترجع البيت، اخرج خارج عن بيتي. المهم هددته انه لين سوى ذا الفعله انك انت ما انت بولدي، انت عاقل يعني ليه تسوي كذا ليه ما ادري وش. قال يمه يعني اخر مره خلاص انا تعرفت لي على شباب. قالت منهم؟ جيب ارقامهم قال ما ليش دخل فيهم خلاص معد ماشيهم. المهم كذب على امه يا ناس، وهذا اللي يكذب على امه مشكله. الامهات انا انصحكم نصيحه، عيالكم خذوا ارقام اخوياهم اللي دائما معهم، خاصه اللي دائما معهم، ولين طلع اسال بنت وين ما اخذ ولدي اعرفوا اللي يمشون معه. ترى ما يخرب الشخص اللي في نفس عمره، ترى مو بشرط انه يكون كبير في العمر، لا ترى هذا اللي بيخربك، لا يمكن كبير في العمر يعقله، لكن ترى اللي اعمارهم سوا الحين في هالزمان اعوذ بالله يخربون اللي ما يتخرب. المهم قال لها يما اخر مره ما ادري وش. المهم ويهجد اسبوع في البيت. شوي يوم درى ان امه نايمه الساعه 9، عاد الاجانب ينامون 9، عشان كذا اللي عمره 90 تلقاه زي هنا واحد عمره 40. خل عنكم بس هنا يصك ال 56 تقول عمره 80 خلاص بطن وذا ولابس. المهم يوم شاف امه نايمه والله يا ولد ابوي ويطلع يروح لاخوياه، وقعد يمكن فوق سنة على ذا الحال، يطلع وامه ما تدري ويرجع وامه يعني الا يوم ادمن يا ناس، صار مدمن. المهم جاء يوم من الايام دخل على امه وهو كذا يسوي عقل ما فيه، جت امه تهاوش اخر شيء قتلها يا ناس، قتل امه، مخدرات رايحه، قتل امه وانحاش. المهم ما عليكم الحين طلعنا من سالفه امه انه قتلها وجت اكيد الشرطه وتدور. المهم الرجال ذا هرب من قريه لقريه ثانيه وصار ينوم في الشارع وادمن زياده، ادمن زياده. المهم راح ذيك اليوم تحت كوبري في القريه الفلانيه اللي عندهم هم الاجانب هناك، ولقى لهم 4 وفي واحدة جالسة هناك وكلهم يشمشمون نفس جوه، ويجي يسمعها والله المهم وخراب لين حبها. يوم حبها بدأ او جاء يوم بدأ يصحصح كذا وهنا يسولف معها وذا. قال اسمعي انا بعقل، انا بتعالج وبشتغل ان شاء الله اني القى لي شغل وبفتح بيت وبنتزوج. قالت له اوكي. اتفقوا. المهم والله يروح يدور يلقى له ذاك الشغل واموره زانت. الشهر الاول الثاني شوي خذوا لهم شقه، شويه طول العمر، بعد سنه سنتين 3 جابوا طفل، بعد 4 سنين جابوا طفل ثاني. المهم حياته كلها
يا طول العمر زانت في القرية وبعد عن أمه، وقضية أمه بنرجع لكم إياها بعد شوي. المهم جاء يوم جاء البيت يدور وين أم العيال، وين، ويسأل الجيران أثر مرته اشتاقت للخراب. إذا ما في مناصحة ترى الواحد يرجع لأن عقله، لأن جرب الشيء، وإذا ما في مناصحة وإذا ما فيه ما ينفع ترى يرجع. المهم وين فلان، ويروح يدورها منه. المهم ويدق على فلان، دق عليه فلان بعد يومين قال مرتك تراها مع فلان يسهرون. قالت معها عيالي، قال لا ما شفت عيال معها. وين ذا المكان، ويروح ويدخل ويلقاها سهرانة مع واحد. قتل ثنتين يا ناس، أمه وزوجته، وما سأل عن عياله. تعرف أنتم استغفر الله ذولي اللي ما عندهم دين، مهبل. الله يدوم علينا الدين والأمن والأمان، قولوا آمين. المهم يوم قتلها وقتل اللي معها، وش سوى؟ قام يقطعها. الرجال اللي معها وش سوى؟ قام يشويه وياكله. شوفوا شلون ترى قهر الرجاجيل والنجاسة. تعرفهم كفار، والنجاسة اللي فيهم كذا يسوون. تعرف كفار. قطع الرجال وكلاه. يوم كلاه وشبع وذا قطع الحرمة وخذاها بكيس ويرجع لديرته. ويدق على مين؟ رايح يدق على مين يعني؟ يدق على الشرطة. طبعا عندهم مخافر هم زي كذا، وهم يحطون يرصون كذا عشان تدخل. قاعد ببلغ على نفسي انا ذابح ترى امي قبل 5 سنين مدري 8 سنين، وهذه ترى زوجتي. وات قال على جاه سلم نفسي، ترفع علي السلاح؟ مجنون انت. قاعد اسلم نفسي يا ناس، ترفع علي السلاح؟ تستهبل. يوم شاف الراس والاعضاء وذا، تذكرت الشيل هذا اللي يقولوا الراس والضلع عالي، عرفتوها. المهم ما علينا، وجو بطحوه وما ادري وش. المهم حققوا معه. قال لي تذبح امك؟ قال انا كنت علم بجرايمه، كنت يعني اتعاطى وذا. وين انحاشت؟ رحت هناك وسويت كذا وكذا، وتزوجت هذه اللي في الكيس، شوفوها ملعونه الجدف، وخانتني وما ادري وش. ذبحت ماني جاي اسلم نفسي. قام حكم عليه، انتم معي. المهم حكم عليه قاضيهم ذا الرخامه، حكم عليه مؤبد. يعني ذابح نفسين ويحكم عليه مؤبد، يعني ماكل شارب نايم لين الزبده. جلس في السجن، توفى عام 2016 الرجال ذا اللي ذبح امه وذبح عشيقته. هذه القصة حقيقية بس جبتها بلهجتنا انه، وفي ترى اشياء انا مشفرها لانها ما تنقال، لكن ان شاء الله ان عجبتكم القصة. والسلام عليكم. قبل القصة وش استفدتوا؟ انا بقول لك شغلة، انت اللي تناظرني، انت اللي تمشي ما مقايل مع بصراحة، امشي مع مدخن، اكون معك صريح، امشي مع اللي يشيش، امشي يا طويل مع اللي يهيب في، يعني هذه صح. بس ترى ذا الاشياء تسحب اشياء ثانيه. اذا انت مالك في ذا الامور لا تمشي، اعرف من تمشي معه. ترى صاحب ساحب. امشي مع اللي ملتزم في دينه بصلاته، ملتزم عنده هله، يعرف وين يروح، يعرف وين يجي. لين جا الوقت طلع خذاله بيالتين 3 وبريق، وخذاله قدر وطبخ وذا لين الساحل.
ثنتين رجع عند هلا عشان صلاة الجمعة، ولين جاء الجمعة اجتمعوا وتلقى بنروح يا زين الطلعات ذي. لا تروح لي مع واحد 24 ساعة في الشارع يدور، ولا تروح مع واحد قالوا لي ما انا نيت انا كايدا يعني وانوار كذا في وجهك ما تدري، بيجي احد يعطيك بوكس وانت ما تدري. فاضي لك انا، لا تمشي مع ما انا مكثر كلام عشان ما يجيب العيد. فاعرف من تمشي معه، ترى الصاحب ساحب. امشي مع عيال قبايل، امشي مع رجيجيل، امشي مع ناس انت تخاف الله، امشي مع ناس ما تترك صلاتها، اللي تشوفه يصلي ذا تعلق فيه. اما تمشي مع واحد يجيك وقت الصلاه تقول تعال بنصلي في الطريق، قل لها كل تبن هذا المسجد انا بصلي هنا بعدين تعالي. ترى الصاحب ساحب، وانت الله اعطاك عقل فانتبه. لا تقول فلان هو اللي طرحني، فلان هو اللي ما ادري وش، ولا تقول بمشي مع ذا والله انه طيب ورجال بس انه خربان يسوي، بتصير مثله. لا تقول انا عقلي ذكي، لا ان شاء الله بعد ذا بتطيح مثله. فانتبه من تمشي معاه. هذه انا نصيحتي لكم، وانتم وش استفدتوا؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم روك جبر، عمره ما يخون طيب دقيقة السلام عليكم، صلوا على النبي، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. صباح الخير على الجميع، وان شاء الله يوم سعيد عليكم ان شاء الله. الله يوفق رايحين دواماتهم واللي عندهم مدارس. طبعا هذا اخونا يقول عياله وش صار عليهم يا ناس، واضح انك مركز، مع اني يوم شفت المايك والكاس فلا واضح انك مركز. ليه حط كاس ومايك؟ هو ليه العالم يعني خليته تفكر تفكير مو بزين؟ انتبه للقصة يا ولد ابوي، انتبه للقصة يا حبيبي يطول لي بعمرك. يقول يا رب تنام وتقوم تحصل حسابك موثق، اتمنى لك الخير يا ابو ابراهيم. تدرون اقول لكم شغلة ويعلم الله اني صادق فيها، ترى التوثيق انتم، والله ما يهمني التوثيق كثر ما يهمني انتم. عسى الله يوفق ويسعدك، وانا اخوك، ويوم جميل عليك ان شاء الله. وبشرك ما بعد نمت، توني ماخذ ابره، فيني حراره تروح تجي بعدين تختفي، فاخذت ابره اعطوني اياها في مكان الله يصلح الحال بس.